حكاية وعد هو لتوثيق هذه الرحلة. لما نوصل لتلك المحطة أبغى لما ألتفت وراء أعرف وش اللي صار. ليش الأصول ما تطرح؟ ليش الشركات اللي تملك الحكومة ما تطرح في السوق؟ قلت له وش اللي ببالك؟ قال لي أرامكو مثلا. ويجيك سؤال ولا فكرة كذا بشكل مفاجئ تتكلم عن شيء خارج الصندوق. هذا خارج الصندوق. أنا بصراحة الجواب لم يكن حاضر، يعني التزمت الصمت. أضخم اكتتاب في تاريخ البشرية. هذا كان العنوان الختامي لواحدة من أكثر القصص إثارة منذ الإعلان عن الرؤية وحتى اليوم. أرامكو، العملاق السعودي الأكثر تأثيراً على اقتصادنا وعلى استقرار أسواق النفط في العالم، هي أكبر شركة نفطية وأكبر منتج للنفط على الإطلاق. ظلت لعشرات السنوات صندوق أسود ما نعرف عنه سوى شعار الشركة وبعض برامجها المجتمعية في المنطقة الشرقية. هذا وحنا سعوديين، فما بالكم بالعالم. في 2016 أعلن ولي العهد لأول مرة عن نية طرح أرامكو. كانت فكرة مخيفة للكثيرين، ما بين مخاوف اقتصادية أو سياسية أو مخاوف لمجرد أنها فكرة جديدة ما عمرنا فكرنا فيها. رحلة طرح أرامكو مرت بأمواج ومد وجزر وتأخرت شوي عن موعدها، لذلك أتخيلها قصة مليانة كواليس. تحمست أني أسمعها، فتوجهت لأصحاب المعالي المعنيين بهذا الملف وسألتهم عن حكاية طرح أرامكو. تحديداً سألت كل واحد منهم متى وكيف كانت أول مرة سمعت فيها عن فكرة طرح أرامكو. في نهاية 2012 في أول أيام عملي مع سمو الأمير كنا جالسين وطرحت، سأل الأمير فكرة عن تخصيص أرامكو، وطرح فكرة أنه أرامكو لما تخصص ستعود بنفع أكبر وأشمل للبلد من بقائها مثل ما كذا، سواء في التنوع الاقتصادي والشفافية والحوكمة، وكلنا عارفين القصة. ما توقعت في ذاك الوقت أنه هالفكرة قابلة للتطبيق. أول مرة كان طرح سمو الله يحفظه يوم كان الملك ولي للعهد، قال لازم نطرح أرامكو علشان الشفافية وعلشان المقارنات المعيارية، نقارن أدائنا في أرامكو مع أداء شركات النفط العالمية علشان نعرف هل إحنا أدائنا كويس ولا ما هو كويس. والشفافية، أبغى المجتمع يعرف الشركة هذه أكبر مصدر دخل للدولة وأكبر شركة في العالم، يعرف منين تجي إيراداتها، وين تروح نفقاتها، وكذلك يساهم ويشارك المستثمر سواء السعودي أو العالمي بالاستثمارات اللي موجودة في المملكة. قال لي أنا عندي فكرة السوق وتغييره بشكل جوهري من خلال طرح الأصول حقت الحكومة. ليش الأصول ما تطرح؟ ليش الشركات اللي تملك الحكومة ما تطرح في السوق؟ ليش نخليها في الظلام؟ لما تطرحها في السوق صارت قدام الناس كلهم تحت الشمس، ما فيه يعني حطها تحت الشمس. قلت له وش اللي ببالك؟ قال لي أرامكو مثلا. أعتقد إذا ما كنت غلطان كانت في قصر الصفا في مكة، كان في عدد قليل من الوزراء والمستشارين، وكنت أنا لي الشرف أن أكون في هذا الاجتماع. كنا نناقش العديد من المواضيع، أو سمو الأمير كان طارح العديد من المواضيع وليس موضوع واحد. وبعدها تكلم سمو الأمير عن فكرة طرح شركة أرامكو، وهي الداعم الأول للاقتصاد الوطني. قال الداعم الثاني اللي هي سابق صناعة البتروكيماوية، وهي موجودة ومطروحة، والدولة بايعة تقريبا 25% لمستثمرين سعوديين ومستثمرين أجانب، وهذه هي الشفافية فيها أفضل، والنسب النمو فيها جدا ممتازة. فوش فرقت هذه عن هذه؟ كنا في اجتماع المجلس الأعلى، عندنا عرض من شركة أرامكو نقدمه للمجلس الأعلى،
فسمو سيدي التفت علي يعني سؤال مفاجئ. قال لي مهندس أمين، ليش ما تفكرون بطرح جزء من أرامكو في أحد الأسواق العالمية؟ لك أن تتخيل أنا بالنسبة لي في ذلك الوقت 40 سنة إحنا من استملكنا شركة أرامكو بشكل كامل 100%، 40 سنة لم يطرح الموضوع، ولا فكرة ولا استفسار ولا نوقشت طرح أرامكو. ويجيك سؤال ولا فكرة كذا بشكل مفاجئ تتكلم عن شيء خارج الصندوق. هذا خارج الصندوق. أنا بصراحة الجواب لم يكن حاضر، يعني التزمت الصمت، يعني كذا فاجأني السؤال. والله يجزاه خير معالي الدكتور محمد آل الشيخ كان موجود في المجلس، وقال لما شافني ترددت في الإجابة قال طال عمرك بيقيمون ويدرسون الفكرة، وإن شاء الله بعد الدراسة يعرضونها على المجلس. وبعدين معالي المهندس خالد الفالح اللي كان رئيس مجلس الإدارة في ذلك الوقت عقب على الموضوع، وبعدين بدأت ماكينة الطرح، عينت لجنتين. أنا كنت في الفريق الأول ضمن مجموعة من الوزراء، وأخذنا المبدأ العام ودراسة بكل، واستعنا بمكاتب عالمية كبيرة. كانت المرحلة الأولى يعني بوصلة التوجه فين نروح. كل الفريق أجمع إنه it's a good decision، يعني توكلنا على الله. حنيجي نقول كيف التقييم وكم التقييم، كيف حنقيم وكم حنقيم وإيش يشمل المحفظة دي، إيش تشمل. طبعا سموه يعني يرى المخاطر اللي كنا نتكلم فيها، مثلا من ناحية طرحها بشكل كبير بحيث أن الحكومة تفقد قدرة على إدارة الشركة. كان أيضا قلق من ناحية طرحها في أسواق عالمية قد لا تكون لنا القدرة على الدفاع عليها قانونيا بالشكل الكافي، من ناحية سياساتها كشركة سعودية لها حصة كبيرة من الاقتصاد السعودي. فكان يسمع يعني هذه الآراء يستوعبها بسرعة وهو مفكر فيها يمكن قبلنا، والحلول كانت تتم من خلال كيفية إدارة برنامج الطرح، وأنه يكون بالتدرج، ما تكون نسبة كبيرة وفي سوق عالمي. وهذا ما تم من خلال الدراسات المستفيضة والاستعانة بأفضل المستشارين العالميين، وهذا اللي تم. يعني ما كان حاد، بس كان فيه تباين في وجهات النظر بين الفريق من ناحية هل يتم الطرح خارج المملكة أو داخل المملكة. سموه في نهاية الأمر سمع. طبعا الاستشاريين كانوا يرغبون أن الطرح يكون خارج المملكة، لأنه بتكون يعني مكاسبهم هم كشركات استشارية مالية أكبر بكثير. وبعدين قال لنا إيش رأيكم أنا بروح بهذا القرار. والحقيقة كان قرار يجمع بين آراء مختلفة، وأيضا كثير منا بذاك اليوم، أنا أعتقد كلنا ذاك اليوم كنا نشعر باعتزاز كبير. أولا أنه سوينا ما هو في الصالح العام، وهذا كان قراره. جعلنا الطرح في غالبه يكون في السوق، كله في السوق السعودية، وسمحنا للصناديق اللي تعمل في الداخل أنها تشارك، وبعض المستثمرين الآخرين. أقدر أقول مثلا الطرح بشكل عام كثير يعني استغرب المدة اللي أخذها طرح الشركة، 3 سنوات، يعني من بداية الفكرة إلى التنفيذ 3 سنوات. ولكن يعني من خلال اللجنة التنفيذية واللجنة العليا للطرح برئاسة سمو سيدي ولي العهد تمت نقاش كل الجوانب المتعلقة بالطرح ومختلف الأسواق. يعني حللنا الأسواق المختلفة، سوق نيويورك، سوق لندن، سوق هونغ كونغ، تداول، والميزات، المعوقات للطرح في بعض الأسواق. بس الطلب من الأساس كان موائمة الطرح لجميع الأسواق. اضطرينا يعني طبعا من خلال الطلب هذا أنه نروح نقابل المستثمرين في آسيا، في أوروبا، وفي أمريكا.
وخلال النقاش مع المحللين والمستثمرين على أساس أنه الشركة ممكن تطرح في سوق نيويورك أو في سوق لندن. اكتملت ترتيبات الطرح وتحدد مكانه وأصبح كل شيء جاهز تقريبا، لكن صار اللي ما كان بالحسبان: هجمات إرهابية على منشآت نفطية تتبع لأرامكو في خريص وبقيق، انهار معها حوالي نصف إنتاج أرامكو دفعة واحدة. فكيف تعامل الإعلام الأجنبي والمستثمرين مع هذه الأحداث؟ وكيف كان تأثيرها على عملية طرح أرامكو؟ أتذكر بعد حين الضربة صارت في سبتمبر 14 سبتمبر، والطرح تم استكماله في شهر 12-11، يعني في ديسمبر 11، أقل من 3 أشهر. فلما كنا نذهب يعني للحضور النقاشات مع المستثمرين والمحللين، كنت مجهز نفسي بشكل كامل على بالنسبة للضربات اللي صارت على بقيق وخريص، وطبعا صارت قبلها ضربات على شيبة وعلى الإيست ويست، الشرق غرب الخطوط حقنا إلى المنطقة الغربية، فصارت عدة ضربات. فكنت محضر نفسي بشكل كبير إنه أكثر الأسئلة اللي بتوجه لي والفريق اللي معاي، فريق الطرح، إنه عن موثوقية الشركة وقدرتها، وإنه على الضربات وعلى الأمور هذه. حضرت كثير من النقاشات واللقاءات ما حد سألني عن ضربات، يعني استغربت أنا، يعني كلها أسئلة ثانية متعلقة بأمور أخرى تم الإجابة عليها. فسألت بعض الأخوان المستثمرين والمحللين: ما حد سألنا عن الضربات اللي صارت على الإرهابية اللي صارت على منشآتنا؟ قالوا لا، هذه موضوع شفنا قدرة الشركة، وهذا يحسب يعني للمملكة ويحسب لشركة أرامكو، قدرة الشركة على التعامل مع أحداث مثل هذه، لأنه شافوا اللي صار والتعامل أسبوع، كلنا 3 أسابيع، والناس متوقع 6 شهور سنة، ورجعنا الإنتاج خلال 2 أسبوع. فما كان في أي ملاحظة أو خوف من الاستثمار في أرامكو بسبب الضربات الإرهابية على الشركة. جاء موعد طرح أرامكو في 17 نوفمبر 2019، وكان الطرح في السوق المالية السعودية تداول، وانطلقت التداولات بالفعل في 11 ديسمبر، وقفز معها سعر سهم أرامكو بالنسبة القصوى. الرابحين من هذا الطرح كثر، سواء أفراد أو شركات أو حتى كيانات، مثل سوق تداول اللي أصبح 9 أكبر سوق في العالم بسبب إدراج أرامكو. الكل رابح باستثناء مجموعة صغيرة كانوا ممنوعين من هذه المكاسب. فيا ترى مين هي المجموعة الممنوعة من الاكتتاب في أرامكو؟ فوجئنا الأمير طلبنا، طبعا أنا ماني في الفريق اللي قيم طلب الأمير جمع مجموعة من الوزراء آخرين والفريق، وجلس يناقش مخرجات التوصيات النهائية، إيش وكم ومين. وفجأة قال الأمير الله يسلمه: ترى كل اللي حاضرين هنا وكل أساساً الأعضاء مساهمين في هذا ما يساهموا في أرامكو، يعني ما ندخل في الآي بي أو حق أرامكو. فقلت: طال عمرك إحنا الحين جينا بقينا بعد بكرة بعد كم يوم هذا، وهذول يعني حقون اللي درسوا فنياً ومالياً، بس حنا يعني ليش يعني ننحرم من دخول مثل أي مواطن؟ يعني كان كل متعطش يبغى يدخل في إنه نأسس ونمأسس. رد على الأمير قال: أي حد حضر الاجتماع أو أي عضو مجلس إدارة صندوق الاستثمارات العامة لن يدخل بريال، ويكون هذا إعلان للجميع، ولم نستثمر بريال في أرامكو. هذا الكاش اللي بنجي من أرامكو بيساعدنا لاقتراص فرص كثيرة، مثل ما تكلمنا في بداية اللقاء. لو أرامكو لم تطرح معناته سوف نستغرق 50 سنة أو 40 سنة حتى ننمي قطاع التعدين، سوف نستغرق 40 سنة حتى ننمي المحتوى المحلي، سوف نستغرق سنوات طويلة لتنمية الخدمات اللوجستية، مثل ما أضعنا 40 سنة في السابق ونحن نحاول ننمي هذه القطاعات. فهي تعطينا شورت كت. لما نطرح جزء من أسهم أرامكو ونأخذ هذا الكاش ونخلق فيه قطاعات جديدة وقوية في السعودية، سوف تنمي الاقتصاد، تخلق الوظائف، تحسن إيرادات الحكومة والصندوق إلى آخره من الفوائد. وفي نفس الوقت أرامكو عندنا في السعودية